Okay، بدنا نحكي شغله شوي مزعجة، معلش. اللي ما بيعرفوا كمان انه اول مرة حسيت بشيء وكتبته كان اسمه عمر. ايه، اختي شافته من الشباك البيت، ضربته السيارة، رمته شيء 13 متر يعني. ما بعرف ليش الله هيأ لي انه هو ما في شيء يعني، هلا حروح لاقيه، بس خفت على ستي الكبيرة بالعمر. كانوا عم بيحاولوا فيه بس بوقتها توفى. توفى بلحظتها تقريبا يعني دماغيا. شو كتبت له بوقتها؟ الموت اخذ كبدي وحطه بضريح، ما عم بقدر اتخطى، لكن صريح ما عم بقدر اشفى بموتك انا جريح، من ذكريات كل ليل قبيح. اخي نفسك ملاحقني بكل مكان، وبمخيلتي عيونك بكل وقت وزمان. قبل وفاتك بدقايق جيت ضميتني، يا ريت اخذتني معك وبتابوتك خليتني. صرخ فيي ابي اهدى وما تحسس امك، رجال انت ولازم تتحمل همك. شفته مسطح على.